بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع افهم يا شهزاد علم زيدي ابن زهور عباس زيدي، هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين، وأن عليا أمير المؤمنين وسيد الوصيين وإمام افترض الله طاعته على العالمين، وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجج الله على الخلق أجمعين، وأئمتك أئمة هدى أبرار. يا شهزاد علم زيدي بن زهور عباس زيدي، إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألاك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك، فلا تخف ولا تحزن، وقل في جوابهما الله ربي ومحمد صلى الله عليه نبي، والإسلام ديني، والقرآن كتابي، والكعبة قبلتي، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي، والحسن بن علي المجتبى إمامي، والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي، وعلي زين العابدين إمامي، ومحمد الباقر إمامي، وجعفر الصادق إمامي، وموسى الكاظم إمامي، وعلي الرضا إمامي، ومحمد الجواد إمامي، وعلي الهادي إمامي، والحسن العسكري إمامي، والحجة المنتظر إمامي، هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعائي، بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. ثم اعلم يا شهزاد علم زيدي بن زهور عباس زيدي أن الله تبارك وتعالى نعم الرب، وأن محمدا صلى الله عليه نعم الرسول، وأن علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين الأئمة 11 نعم الأئمة، وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حق، وأن الموت حق، وسؤال منكر ونكير في القبر حق، والبعث حق، والنشور حق، والصراط حق، والميزان حق، وتطائر الكتب حق، وأن الحجة وأن الجنة حق والنار حق،
وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. أفهمت يا شهزاد علم زيدي بن زهور عباس زيدي؟ ثبتك الله بالقول الثابت، وهداك الله إلى صراط مستقيم. عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته. اللهم جاف الأرض عن جنبيه وأسعد بروحه إليك، ولقه منك برهانا. اللهم عفوك عفوك عفوك.